قناتي. النهارده بقى معانا تحدي جديد ومختلف تماما، واول مره اصلا اعمل فيديوهات عن التحديات والكلام ده. النهارده هجرب النودلز الكوري الحار المولع جدا. انا جربت البامبا ده بس ما صورتش، انا كنت مجرباه من زمان، فدلوقتي عايزه اجرب بقى المولع ده، وكله بيحذرني منه بس انا بحب الحاجات المولعه. فتحمسوا معايا للفيديو ويلا بينا نشوف ايه اللي هيحصل. طيب يا حلوين، اول حاجه بقى هنجيب الصحن بتاعنا الحلو وهنحط فيه الميه بعد ما غليناها. بعد ما حطينا الميه بقى نفتح النودلز الكوري الحار. انا متحمسه وفي نفس الوقت خايفه عشان مولع. مختلف تماما عن النودلز بتاعنا، عن الاندومي بتاعنا يعني. بصوا الحجم دي ب80 جنيه، تخيلوا. مش مشكله، هنحطها على ما تدوب كده مع نفسها. بس احنا اصلا عشان غويط شويه مش عايز يدخلها، فهنسيبها بقى تدوب. بصوا جهنم الحمراء اهي، جهنم الحمراء. بصوا ده الملح، دي بقى الشطه المولعه. خايفه قوي. بنحاول نخليها تدوب، مش عايزه تدوب، مش عايزه تستوي. ريحته حتى مختلفه عن الاندومي اللي احنا متعودين عليه. ريحته فيها كميه نشويات، يعني كميه حاجه زي الرز كده، فاهمين؟ نبدا بقى نحط اللعنه. هنبدا بس بالشطه، اسمه ايه ده، بالملح ولا لا بالشطه الاول؟ الغباء اللي انا فيه ده. انا كده كده هحطهم اصلا. متحمسه قوي، خايفه قوي، مش متحمسه. مش عايزه افتح ليه، هفتحها واجيلكم. فتحناها ويا ريتنا ما فتحناها. خايفه قوي يا لهوي، شكلها عامل ازاي من جوه. ايه ده، شايفين؟ نهار اسود، ايه ده يا جدعان؟ دم ده ولا ايه ده؟ يا لهوي. بصوا هو ريحته حلوه بس مش عارفه، ربنا يستر. انا خايفه انا بجيبه لنفسي. اوه ماي جاد، سواد يعني بينزل كميه سواد. ايه ده؟ انا بنزل كل حاجه اهو لو قد التحدي. اللي قادره على التحدي والمواجهه، واللي قادره. ايه ده؟ همسح ايدي بقى يا ربي على الشكل. بصوا ايه ده، بصوا انا غسلت ايدي ولسه الاثار باينه برضه. انا مش عارفه ايه ده لعنه ده ولا ايه؟ يا الله يا الله يا الله على اللي بعمله في نفسي يا ربي. بس ريحته يا جماعه عامله زي الكشري. ايه ده بجد، ريحته عامله زي الكشري. واو، يا رب يبقى طعمه حلو. بصوا ده بقى ريحته كشري بجد، يعني ما بهزرش. بس بقى كميه الميه دي يعني مرعبه، تحس ان في دم كده. بصوا بقى هنحط بقى الملح ده عباره عن شويه حاجات جوه كده، معرفش ايه هي بس هفتحها اشوف. الملح نفسه مليان شطه وفي سمسم من جوه وحاجات كده غريبه كده، معرفش ايه هي. ده بيتهيالي كده ما طلعش ملح، ده طلع حاجه كده بتتحط على الاندومي وخلاص. بصوا لقيت ماما بتعمل سلطه لاخويا، قلت لها هاتي علشان انا هموت. فحاجه كده تبرد علينا الجو مع مع النودلز المولعه دي. وجبت بقى عصير تفاح عشان يهدي علينا الدنيا المولعه خالص دي. يلا بسم الله يا رب. خايفه ومتحمسه.
ولعة. متخيلة يا ربي مولع قوي من اول لقمة بس ومولع. نهار اسود مش قادرة. شفافي مش حاسة بيها. والله شفافي مش حاسة بيها. انا ليه بعمل كده في نفسي؟ جماعة بجد مش قادرة، مناخيري بتنزل مية. انا اللي جبته لنفسي. شفتي دي عملت ازاي؟ بس لازم اخلصه. ده بعد ما خلصنا النودلز والسلطه. يا لهوي يا ولاد، انا طبعا مش هقدر اشرب الميه دي، كفايه الاندومي. وبس كده يكون انتهى الفيديو بتاعنا. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك سبسكرايب عشان توصلكم كل الفيديوهات الجديده، واشوفكم في فيديو جديد. حلوين وانيا.